السلام عليكم اصدقائي، كيف حالكم متابعين قناة فيوتشر كوين؟ فيديو جديد على قناتنا. القناة مهتمة باخبار العملات الرقمية، حركات سلبية وعلامات سلبية على البيتكوين لازم نحذر منها. انتقال عدد كبير من قطع البيتكوين من المنصات الى محافظ مجهولة والعكس صحيح. كمان كثير من العملات البيتكوين دخلوا حاليا على منصات ممكن تكون عملية تفريغ وهبوط كبير قادم للبيتكوين، وعندي كمان عمليات سحب كبيرة على منصة باينانس. كل هالمواضيع حتكلم عليها بهالفيديو. قبل ما نبلش الفيديو بتمنى تضغط على زر اللايك، تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس حتى يوصلك كل جديد في عالم المعلومات الرقمية، ولا تنسى انضم لقناتنا على تليجرام. الرابط رح تلاقيه موجود اسفل كل فيديو، والرابط موجود كمان في بانر القناة. خليكم معنا اصدقائي لبعد الانترو. طبعا اصدقائي، خلال الساعات الماضية شفنا البيتكوين وصل لمقاومات خطيرة، وصلنا لمناطق 29300. لكن الشيء السلبي انه ما قدرنا نقفل اعلى هاي المناطق. طبعا حاجز 28700 لسه بيعيق صعود البيتكوين، وحاليا نحن تحت هاي المقاومة. والسلبي بهذا الشيء انه قفلنا تحت منطقة 28700. حاليا عندي موجة هبوط واضحة جدا، لكن لازم التزم بدعم 27500. لازم احترم هذا الدعم حتى ما اهبط بشكل كبير. لكن عمليات البيع للبيتكوين على منصات مثل كوين بيس وكاركان وباينانس ممكن تسبب هبوط كبير للبيتكوين. عندي اكثر من 2000 قطعة بيتكوين خلال الساعات الماضية دخلوا على منصات مثل كوين بيس، وعندي بيت تريكس. على منصة كوين بيس دخلت تقريبا 1698 قطعة بيتكوين، اي ما يعادل 48 مليون دولار على منصة كوين بيس، واجت من محفظة مجهولة المصدر. وكمان عندي تحويلات اثيريوم واكس ار بي وبيتكوين. عندي كمان تحويلة تاني تقريبا 980 قطعة بيتكوين، اي ما يعادل 28 مليون دولار من منصة بيت فينيكس الى كاركين. هاي المنصة كمان بيت فينيكس خاصة بالحيتان، ممكن نقلوها لمنصة الكاركان حتى يقوموا بالتفريغ على المستثمرين وجني أرباحهم. وصلنا لمقاومة ما وصلناها من تقريبا 10 أشهر. من 10 أشهر لم نلمس منطقة 29 ألف دولار، ما أقفلنا ولا شمعة على هاي المناطق. لهيك من الممكن حاليا بهاي المنطقة الحيتان يجنوا أرباحهم، ونستهدف مناطق قيعان جديدة حتى الحيتان يدخلوا مرة جديدة. لهيك الهدف ممكن يوصل لمناطق 25 ألف دولار. ممكن نوصل لمناطق 25 ألف دولار أو 24500 إذا تم بيع القطع اللي انتقلت على المنصات. منصة باينانس أصدقائي شهدت أكبر عملية تحويل خلال الأشهر، لكن إلى حد الآن ما وصلنا إلى مستوى السحب اللي صار 13 ديسمبر. ب 13 ديسمبر تم سحب 3 مليار دولار من منصة باينانس بعد المشاكل بتدقيق الاحتياط المقصة والأوديت تبع المحفظة الاحتياطية لمنصة باينانس. صار عليها بعض المشاكل، فصار عمليات سحب بقيمة 3 مليار دولار. حاليا وصلت قيمة السحب ل 1 مليار دولار فاصلة 600 مليون دولار. عملية السحب كبيرة، لكن بعد الدعوة القضائية اللي صدرت من قبل SFTC اللي هي لجنة تداول السلع الآجلة في الولايات المتحدة الأمريكية، تم سحب مليار و600 مليون دولار. وبعدها باليوم اللي بعده تم سحب 850 مليون دولار. يعني إجمالا تم سحب تقريبا 2 مليار ونص دولار، قريبين جدا من مستوى 13 ديسمبر. لكن لحد الآن عمليات السحب عم تكون كبيرة، وممكن البيتكوين ينخفض بسبب هاي الأخبار. أصدقائي، بكون وصلنا لهي الفيديو. بتمنى الفيديو يكون نال إعجابك. أنا حاليا ببتعد عن الدخول بصفقات لونج، بدخل صفقات شورت، لكن مع ستوب لوز إغلاق شمعة 4 ساعات على 28700. أصدقائي، بكون وصلنا لهي الفيديو. بتمنى الفيديو يكون نال إعجابك. لا تنسى تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس، تضغط اللايك حتى يوصلك كل جديد في عالم المعلومات الرقمية. مع السلامة ودمتم بخير.